بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في تصحيح النموذج رقم 2 من المراقبة المستمرة الثانية الدورة الأولى. إذن بعد ما قمت بتصحيح معكم المراقبة المستمرة الثانية النموذج الأول، ها أنا ذا أصحح معكم الآن النموذج الثاني. إذن كما تلاحظون فأسئلة هذا النموذج تختلف نسبيا عن أسئلة النموذج الأول. إذا كما قلت لكم فالفروض أو المراقبة المستمرة هي تكون بنفس الطريقة، يعني نفس الأسئلة تطرح لكن فقط تصاغ بطريقة أخرى. فوالا. إذا الدروس اللي عندكم كتلقى السؤال كيطرح يعني ب10 طرق مختلفة. إذا ما عليك أنت إلا فهم السؤال وكيفية الإجابة عليه. إذن فلنبدأ على بركة الله. Alors le premier exercice 8 points, répondre par vrai ou faux. Alors كما قلت لكم في النموذج الأول نقرا الجملة مزيان ونشوف دوك لي مو اللي يقدروا يغيروا لي لو سونس ديال لا فراز. La rouille est matière poreuse منفذة protège le fer de la corrosion تآكل. إذا الصدأ هو واحد المادة منفذة اللي كتحمي الحديد من التآكل. هاد لا فراز فوس. كنعرفوا ان هذاك لاغوي ما كيحميش الحديد من التآكل، بالعكس لان هي مادة منفذة، يعني غيبقى يمر عبرها الديوكسيجين يعني وبيان لير اميد يعني الهواء الرطب. اذا سيستمر هذاك الحديد في التآكل. La formule chimique de l'alumine est Al3O4. هاد لا فراس هي فوس. Alors la formule chimique ديال l'alumine هي Al2O3 بحال ديال لاغوي Fe2O3 حتى هادي Al2O3. Une matière organique est constituée principalement, شفنا حتى في le premier contrôle. Alors une matière organique est constituée principalement de carbone et hydrogène. Oui, هاد لا فراس صحيحة. إذا هذيك لا ماتير أورغانيك كيكون فيها بالأساس هذوك لي دو اتوم اللي هما الهيدروجين والكربون. La phrase suivante, le sel accélère l'oxydation du fer. Alors كيما شفنا في الدرس هو مثلا هذاك الماء كان مالح كيسرع يعني بواتير أكثر. اللي شفنا في الدرس بواتير أكثر يعني كيتآكل الحديد أكثر. هادشي علاش كنلقاو في دوك المدن الساحلية اللي قريبة للبحر الحديد دغيا كيصدي فيهم. علاش؟ ان هذاك لو سيل الملح كيسرع في لوكسيداسيون ديال لو فير. الوغ حتى هاد لا فراز يبان. الوغ عندكم تقولوا في الكونترول الاول فو فغي صافي الكونترول كاين هكا ديما نقرا لا فراز مزيان. الوغ اي مانتونون relié par une flèche on a HCN HCl SO2. alors chlorure d'hydrogène provient de la combustion du PVC. alors نقرا chlorure hydrogène فيه الكلور وفيه الهيدروجين. alors هو HCl. insertion قلنا 2. بقاتنا HCN dioxyde de soufre provient voilà اعتذر. alors بقاتنا HCl و SO4. هنا عندنا السوفر، هنا عندنا الهيدروجين، عندنا الكربون، عندنا النيتروجين، هنا عندنا السوفر، هنا عندنا الاكسجين. الوغ شوف هاد لي دو فراز يبقاو ديوكسيد دو السوفر ديوكسيد دو السوفر. فوالا ها ديوكسيد دو السوفر عندنا جوج ديال الاكسجين واحد ديال السوفر هو هذا. وغتبقى لنا لا ديرنيير فورمول اللي غتكون هي انسيرسيون فور، هي غتكون cyanure d'hydrogène provient de la combustion du nylon. alors هذا كلهم ce sont des matières organiques. déterminer la valeur de pH. alors هنا غنلقاو لي لا فالور دو pH. عطانا هنايا هاد البابي pH، عطانا لي كولور مع لا فالور ديالهم، وعطانا هنا دي سوليسيون. هنا قادا روج، هنا اورانج، هنا فيولي. الوغ حنا غنحددو ليه. الوغ هنا روج، هنا روج غتكون لا فالور ديال بي اش. نمشي للبابي بي اش فين هي روج، فوالا هي احمر. الوغ لا فالور غتكون هي
2. نمشيو للدوزيام سوليسيون عندنا اورانج برتقالي هي 3 لا فالور دو بي اش ايكال 3 ونمشيو فيولي فرونسي هي 9 فوالا. اذا هنا وما كتكونش القيمه مضبوطه هنايا لان خصنا بي اش متر باش تكون القيمه مضبوطه فوالا سي 9. الوغ الاولى تكون عندنا هي هذا بالنسبة للأول بي اش إيكالا أنا غوج تكون إيكالا 2. بالنسبة دوزيام سوليسيون تكون بي اش سا كولور أورانج ألوغ بي اش إيكالا 3. بالنسبة لا تخوازيام سوليسيون عندنا فيولي فونسي غتكون بي اش إيكالا 9. هادو هما لي تخوا سوليسيون لي عندنا. ألوغ كلشي مانتونون لا بون ريبونس. Cocher la bonne réponse. Lorsqu'on dilue, nous خفف le vinaigre de pH égal à 12, on obtient. Alors ملي كنخففوا هذاك الخل اللي كيكون في une solution basique ملي كنخففوها كنحصلوا على واحد لا فالور ديال بي اش. هو ديجا عندو الفالور ديالو هي بي اش égal à 12. alors ملي غنخففوه واش غنلقاو 10 ou bien 14 ou bien 2. alors ملي غنخففوا هذاك الفينيغر غنلقاو لا فالور ديالو نقصات واش شفناها من قبل. لا فالور شحال غتولي ايكالا 10 حيت ملي غنخففو ما غتزادش. هذا كتوقع في لي سوليسيون اسيد. لي سوليسيون اسيد ملي كندير لا ديليسيون كتزاد لا فالور ديال بي اش ولكن لي سوليسيون بازيك ملي كندير لا ديليسيون كتنقص لا فالور دو بي اش. alors lorsqu'on dilue l'acide nitrique هنا عندنا un acide de pH égale à 1,9 on obtient pH est égal à 1 ou bien 3 ou bien 8. alors ما يمكنش غيولي 8 انا خففتو بالماء ما غيوليش بازيك هو غيبقى اسيد ولكن لا فالور بي اش ديالو غتزاد غتاوغمونطا كيف قلت لكم قبيله. لا فالور ديال في لا ديليسيون لا فالور ديال لي بازيك كتنقص وفي لي زاسيد لا فالور ديال بي اش كتاوغمونطا كتزاد. exercice suivant. Alors on considère les solutions suivantes. On a S0, S1, S2, S3, S4, S5, S6, S7. كل واحد عنده la valeur pH ديالو. Alors, avec quel moyen on a mesuré le pH de ces solutions? Justifie votre réponse. Alors هنايا ما قالش لك شنو هما الوسائل اللي كنقيسو بهم بي اش ولكن قال لك شنو هي الوسيله اللي استخدمنا هنايا. alors شنو كيبان لك نتايا؟ كيبان لك هنا عندنا دي نومبر ديسيمو. الوغ هنا ما درناش بابي بي اش درنا لو بي اش ميتال افيك لو بي اش ميتال. علاش؟ لانه عندنا دي فالور ديسيمال. car on a des valeurs décimales. car on a des valeurs décimales. عندنا أعداد عشرية أو قيم عشرية. Classez ces solutions dans le tableau. Classez les solutions dans le tableau en solution acide, basique ou neutre. alors في هذا الطابلو غنمشي غير نحدد واش هاد لا سوليسيون بازيك اعتذر. alors les solutions acides sa valeur inférieure ou bien ses valeurs ou bien ses pH inférieurs à 7. les solutions basiques ses valeurs pH supérieures à 7. les solutions neutres ses valeurs pH égale à
7. أعطي المرة الأخرى. alors قلت les solutions acides غلقوا pH ديالهم inférieur à 7. les solutions basiques غلقوا pH ديالهم supérieur à 7. les solutions neutres غلقوا la valeur ديالهم est égale à 7. alors نمشيو دابا les solutions acides. découpe. alors supérieur à 12 basique à 7 basique, inférieur à 7 alors acide, supérieur à 7 basique, égal à 7 neutre, inférieur à 7 acide, supérieur à 7 basique, inférieur à 7 acide. Voilà, nous d'abord les solutions basiques. Supérieur à 7 basique, supérieur à 7 basique, 7 alors neutre, supérieur à 7 alors basique et supérieur à 7 alors basique. Je prends la solution neutre qui est égale à 7. Voilà, je vais basique, supérieur à 7 basique, كبر من 7 basique, حتى هذا كبر من 7 basique. هذا قل من 7 alors acide. هذا قل من 7 حتى هو acide. وهذا قل من 7 حتى هو acide. وهذا égal à 7 alors neutre. les solutions neutres كتكون la valeur ديالهم قل من كتكون la valeur ديالهم égal à 7. مزيان. alors هنا كلاسينا في الجدول. identifie maintenant la solution la plus acide et le plus basique. alors باش كنلقى واحد la solution باش كنعرف واش plus acide ولا plus basique كنمشيو بعدا تنشوف هذوك les solutions acides. alors عندنا 3 solutions acides. alors la plus acide هو اللي كتكون عنده la plus petite valeur. alors 3,3 5,9 et 1,2. alors غنلقاو هو S7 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 et 6 هو la solution la plus acide لأن la valeur ديالو هي القليلة. إلا بغيت نعرف les solutions les plus basiques alors كنمشي لي valeur ديالهم تما عندي 12 10 7,9 et 13,5. alors la plus acide la plus basique هو اللي عنده أكبر قيمة دابا هو هذا la solution S7. la solution S7 هذا هي la plus basique. إذا أقل يعني إلا بغيت la plus acide هو اللي عنده أقل قيمة طبعا كيكون أقل من 7 ولا plus basique اللي هو عنده أكبر قيمة وطبعا كيكون أكبر من 7. alors on ajoute la solution S à la solution on ajoute la solution S6 de pH égale 1,2. هذا غنشدوه وغنزيدوه على الماء على لو ديسيل. alors شنو غادي يوقع؟ طبعا كيتخفف. إلا شديت هذا اللي كان اسيد يعني حمضي بزاف إلا زدتو على الماء ماشي كنزيد عليه الماء كنزيدو على الماء. إلا زدتو على الماء هذيك لاسيديتي ديالو كتنقص والبي اش ديالو كتاوغمونطا. alors كابيلتون سي تكنيك quel est son rôle. alors شنو كنسمي هاد لا تكنيك هي لا ديليسيون. c'est la dilution la dilution d'une solution aqueuse. c'est la dilution. شنو هو le rôle ديالها؟ son rôle est de diminuer l'acidité de la solution de cette solution. alors نعاودها مزيان. son rôle voilà. alors la dilution qu'appelle-t-on cette technique? c'est la dilution d'une solution. شنو الرول ديالها؟ son rôle est de diminuer l'acidité de cette solution يعني كنقص من الحمض ديال هاد la solution. comment la valeur du pH de la solution changera-t-elle après ce processus? comment varie l'acidité de cette solution? alors قال لك كيفاش غتولي هذيك la valeur ديال pH شحال كانت هي 1,2 غادي تزاد. شنو نقول لك؟ le pH va augmenter et l'acidité va diminuer. إذا l'acidité la valeur de pH augmente
voilà, la valeur de pH va augmenter لأن غتزاد وشنو غيوقع l'acidité va diminuer. نبدل لا كولور فوالا. إذا أقل إلا درت هذيك لا ديليسيون البي اش راه غاد اوغمونطا لأنه أسيد في لي بازيك كديمينيا والاسيديتي فا ديمينيو حتى لاسيديتي ديالها غادي تنقص. Alors exercice 3 l'exercice 3 lorsque vous marchez devant un atelier de réparation de vélo, votre ami est relevé par un cadre de vélo rouillé alors que les pneus ne l'est pas. Il se forme une couche de l'aluminium. Alors كنت ديت حنا واحد المحل ديال السيكليست اللي كيصلح العجلات يصلح الدراجات، وبانت لك هاد الفيلو هادي اللي كيبان لك الكادر ديالها عليه الصدا، ها هو الصدا، وهاد العجلات هاد الاطارات، هاد ماشي الاطار، هاد اش كنقول ليه، هاد الجوانط ديال الرويد كيبان ما صدوش، ولكن بالك تكونت عليهم واحد الطبقه. الوغ لو كادر est en fer, le cadre من الحديد، les pneus étant aluminium وهاد les pneus هادو من الالومنيوم. Alors partie 1, quel est le nom chimique de la couche formée sur le cadre et sa formule chimique et sa propriété. Alors هذاك الكادر هو من الحديد. alors شنو هي هذيك لا كوش، وهي هنا هذاك لا كوش اللي تكونت عليه شنو سميتها، بغينا لو نو scientifique qui est le nom chimique. alors شنو هي، سي لا روي، ياك ليش كنقولوا ليها l'oxyde ديال اش de fer 3. c'est l'oxyde de fer 3، oxyde الحديد 3 اللي هي لا روي، هذا هو لو نون شيميك ديالها l'oxyde de fer 3. sa formule chimique، شنو هي لا فورمول شيميك ديالها، هي Fe2O3. هذه هي لا فورمول شيميك ديالها. غير ما نساوش عافاكم دائما هاد لي شيفر هادو نكتبوهم حنا لتحت، وحنا بالبيسير ضروري خصنا نكتبهم فوق، نهبطهم ونكتب ستيلو مباشرة. هذا هو لا فورمول شيميك ديالها Fe2O3. قال لك شنو هي لا بروبريتي ديالها، شنو كنعرفوا عليها، هذيك لاكوش هذيك منفذة للهواء كيفاش قلنا قبيله بوغوز وما كتحميش من التآكل. الوغ شنو نقول ليها بوغوز يعني منفذة للهواء والماء وكل شيء. دوني لو نوم دو سيت رياكسيون، هاد الرياكسيون سميتها l'oxydation de fer excède الحديد، l'oxydation de fer dans l'air. Donner l'équation bilan de cette réaction هي قلنا Fe، voilà نعاود نستعمل هادو، voilà Fe2 كنزيد عليها O2 كتعطيني Fe2O3، ولكن قلنا هذه نو ايكيليبري. الوغ شنو قلت لكم، هي 4 3 2. عقلوا عليها بهاد الطريقه. فوالا هذه تاني خصها تكون عاديه. دائما كنحاول نكتب لكم ليكواسيون عاد كنيكليبريها باش تعقلوا 4 3 2 باش نتاكد 4 في 2 نو سي 2 3 4. لا جي اوبليي هادي فوالا 2. الوغ 4 Fe 6O voilà. alors proposer des solutions pour protéger le fer. alors باش شنو لا سميتو on le couvre d'une couche imperméable
دو بانتور. الو شنو غندير؟ غنصبغو بواحد بالصباغه وصافي، ها هو تحمى من لا كوروزيون. الو بارتي 2. Quel est le nom chimique de la couche formée sur les pneus? Sa formule chimique, sa propriété. Alors شنو هذاك؟ هو l'alumine. هو l'alumine. C'est l'oxyde d'aluminium. L'alumine ou bien l'oxyde d'aluminium. ou bien l'alumine. هذا هو لو نون شيميك ديالها. شناهي لا فورميل شيميك ديالها؟ هي بحالها بحال هادي. الوغ غنعاود نهز نكوبيي هادي، كوبيي كولي. شنو غنبدل؟ هاد اف او هي ا ال، ا en majuscule، ال مينيسكول، او 3 ال 2 3. شناهي البروبري ديالها؟ هذيك امبيرميابل، هذيك كتحمي الحديد، كتحمي الالومنيوم. imperméable يعني غير منفذة، او بروتيكتريس يعني كتحمي لنا هذاك الالومنيوم. ليكواسيون بينو بحالها بحال الاخرى، ما كاينش اختلاف، فقط الاختلاف عندنا في فوالا هنا عوض ندير اف او عندنا ال، وهنا او 3 وهنا ال او 3، ما كاينش اختلاف كبير. alors 4Al plus 3O2 donne 2Al2 O3 Al2 O3. alors كان هذا هو التصحيح ديال المراقبة المستمرة الثانية، النموذج الثاني. نتمنى اني نكون طرقت لكاع الحويجات اللي ممكن توضع في المراقبة المستمرة يعني في القسم. ما نسوش النموذج الاول اللي ديجا كنت بارطاجيته معكم، اللي غتلقاوه هنا في النوتيفيكاسيون ولا غتلقاوه في الديسكريبسيون. الوغ الديسكريبسيون راه كنحاول ندير فيها البروغرام ديال السنه كامله، يعني من لي زيفالياسيون دياغنوستيك حتى الامتحان ديال اخر السنه ان شاء الله، حتى الامتحان الجهوي. واضح؟ الى اللقاء، ودائما ما تنساوش التعاليق ديالكم.